صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم. أهلا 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 بالأحباب، أهلا. السلام عليكم، السلام عليكم. سلام أختي، أهلا أحبائي. كاين واحد الانشغال، وليت نفرح كي شوف، هو عالم افتراضي صح، سبحان الله، هو عالم افتراضي بصح والله العظيم غير قلبي ينشرح نهار هكذا نقابلكم. سبحان الله، نحس بواحد الدفا، سبحان الله العظيم. مهم، السلام عليكم. درت لكم هذا ال live، ما تزيدوش تزعفوا مني وتقولوا لي مدام قولي لنا à l'avance. انا ما نقولش à l'avance، انا نكون مريحه نقرا les messages، نقرا التعليقات، وعلى اساس هاد التعليقات نجي لكم ونقول لكم. كاين واحد المخلوقه هلكتكم كامل، ربي يهديها ان شاء الله. المهم خاوتي، نتوما يكتر خيركم، يكتر خيركم على حاجة كي راكو كتبعثوا لي في الخاص، الحمد لله. اللي راهم يقولوا ماهيش ترد وماهيش تشوف، لا لا والله راني نشوف. وشنو واش ندير؟ كي نصيب نفس الرسالة تتبعث لي نفس الرسالة عند زوج ثلاثة اربعة، معناتها ما نزيدش نكمل الاخرين، ماشي شرط نجاوب، ندخل نشوف. الاغلبية يشوفوني كي ندخل. جيت نخبركم على الجديد. اللي ما نعرفش انايا est-ce que تقدروا طاقي وتعيطوا. فاطمة دريش قالت لي اختي ما فهمتش قصتك، منورة بك اكرام. نخلوهم يتلايموا شوية. جيتكم على جديد اللي راكم، منورة بك حبيبتي جميلة اسلام. على هذه الطفلة اللي هلكتكم وكاع كاع كاع يسقسوا، كاع يسقسوا على وعلى وشنو الجديد. كاع سمعتوا بهذيك اللي دارت منشور، عفوا دارت تعليق وقالت باللي الطفل على بالها وين راه ومنه ومن هي، وكاع مازالهم الى غاية الان يبعثوا لي شوفي مدام، شوفي مدام، شوفي. امينه امونه قالت لي ما رديتيش يا اختي العزيزة، والله ما لحقت، والله يا اخي قلتها لكم حقكم على راسي من فوق، والله ما لحقت. مالول مريم مالول، اهلا حبيبتي، راي منورة بيكم، شكرا. خلو يتلايموا شوية باش، ولا بارطاجيو ال live باش ما نديروش طويل. لا لا ما نفشلش داني بنا، والله ما نفشل. وليدي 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 ونجيبو بربي ان شاء الله، بربي. وانتوما ما تخلونيش برك، هذا ما كان، ما تسمحوش فيا. شوفوا كي شديت فيكم، شديت في ربي سبحانه وشديت فيكم. شوفوا وين راكو لحقتوا لي الحكاية. القنوات كاع اتصلوا، المشاهير كاع اتصلوا، ال youtubeurs كاع اتصلوا، les hackers كاع اتصلوا بيم. ماشي انايا، نتوما والله غير نتوما حين ترجعوا لي وليدي بعد ربي سبحانه، نتوما حين ترجعوا لي وليدي. ايوه هاني حنا نهضر لكم على هذه اللي قالت لي على وليدي، باش ما تقلقوش. دوك نحكي لكم واش صرا. اللي قالت بلي على بالي الطفل وين راه وراه يتبارطاجا، هاد اتصلت انا بها، اتصلت بها وهدرت معاها. يا خوتي، الا كان طفل صاحب 4 سنوات يحكي لك حكاية مجموله من البداية للنهاية، هي ما حكاتش جملة واحدة صحيحه. دوك الله اعلم هذه الانسانة واش بيها ولا علاش دارت هكاك، الله اعلم. ما تسمحوش فيا، لا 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 بالاكم، لا لا ما تسمحوش فيا، انا بيكم هاني الحمد لله، الحمد لله يا ربي بيكم. بيمن وحدي ما درت والو، وحدي بقيت غير نبوس في التشوالق نهار كامل، شاده التريكوات وشاده ونبوس ونشم ونبكي ونصلي وندعي. المهم خاوتي، باش ما نخليكمش متشوقين، هضرت معاها قلت لها واش حكايتك. تخيلوا البارح ما رقدتش حتى ل6 تاع الصباح، موراها ما رقدتش ل6 تاع الصباح وانا معاها، مانيش متقلقه وراني موسعه، راني موسعه وما نفشلش. راكو معايا، ربي معايا وانتم معايا، ما نفشلش. وغير وليدي اللي نجيبو باذن الله تعالى، باذن الله تعالى. ياسر نجيبك وليدي باذن الله. شوفوا واش راه كاين على جالك وليدي، خليك مني دوكا ماما، شوف على جالك وليدي. حليت groupe راه 200,000، راه فايت 200,000 في يومين وليدي. وليدي الدنيا والدين كاع يتيك اللي سمحت فيا كاع راه يتحوس عليا دوكا بهذا الناس. كتر خيركم يا خاوتي، كتر خيركم، كتر خيركم، ربي يجازيكم، جزاكم الله عني كل خير. والله يا خاوتي في الصلاة كنت ندعي دعوه وحده، كنت نقول اللهم سخر لي من عبادك الصالحين. نتوما كاع يتيك عباد الله الصالحين. المهم ما نخلط لكمش هذه في هذه. تشوفيني مع وليدي وشاداته وتفكري باللي قلتها لك باذن الله، باذن الله. لبست الغاز على جالكم، نحيت شوية بتفرحوا بيا والله، غير والله العظيم، والله غير tellement تعبه. قلت واش ندير واش ندير واش ندير، تفكرتي عندي ال rose، هي ال rose شوية مريح للنظر. نحب تشوفوا حاجة، ماشي انا اللي نابروفي دائما المنشورات عزيزتي، ولا و les admins تاوعي والله العلي العظيم ما هم لاحقين. عباكم شحال كاين من منشور؟ كاين اكثر من 7000 منشور، مساكن يقراوهم منشور منشور. ما تزيدوش تسبوهم والله، غير بنات فاميليا وامهات، امهات منكم وفيكم، والله غير راهم يتسبوا مساكن. ربي يفرج علينا كامل. هذيك مع الاخر صاحبه وعلى بالي وليدك وين راه، قالت لي سمحي لي كنت غالطه. انا عماه ما كاين حتى خبر جديد حنونه، ما كاين حتى خبر. وهذيك دقيقة ماما هاني جاية حنوني، هاني جاية. قالت لي ما كاين حتى خبر، ال rose درتو على جالكم، ما تظلوش تهضروا لي على ال rose، دوك نبطل نولي نلبسكم هذيك العباية الزرقاء. والله غير على جالكم، والله العظيم غير على جالكم، باش نفسيا ما تكونوش من عبالك. وليت نحس روحي شغل cauchemar. وهذا اللي les couples راهم يصراو، les appels اللي راهم يدخلوا. والحمد لله يا ربي، ربي عطاني الصبر معاها، ما نقدر ندير حتى اجراء قانوني معاها على خاطر الطفلة صغيرة وما نقدرش نحطم لها حياتها. كاين بزاف اللي تمسخروا بيا، ربي يهديهم، ما نقدرش ناذيهم، خليتهم منهم لله. مع الاخر قالت لي سمحي لي ماشي هو الحكاية وما فيها، تحب تحوس على les j'aime و attirer l'attention des gens، وهذا ما كان. هذه هي الحكاية. والله يا احبائي ما كاين جديد، بصح والله غير يجي جديد يا اخي، تصدقوني يجي جديد، مازال ما كاش بصح يجي. هكا كي راكو معايا يجي. المهم كل ما نشوفكم مقلقين على حاجة هاني نجي ندير لكم ال live، حاجة واحدة برك معليش، وما تبكوش، نهضر مع وليدي يعيشكم، ما تبكوش. ماما ننسي كيفاش ما نبكيش. ماما ياسر، ماما حبيبي، ماما رانا دقع اليد في اليد باش نرجعوك ماما، وباذن الله تعالى ترجع لي ماما، باذن الله واحد احد ترجع لي ماما. تزيريين كاملة مهاك باش تعاود ترجع لماماك حنونتك. ماما توحشتك، ماما نحبك، ماما نموت عليك، وماما نبقى طول عمري نحبك. وليدي انت وليدي، ومسيرك ترجع لماماك. ما تنسوناش بالدعاء ويكثر خيركم وربي يجازيكم. وهاني طمنتكم، هذيك المخلوقه كانت تتمسخر، ما هذه هي. امل عباس، اهلا حبيبتي، بقاو على خير ويكثر خيركم ان شاء الله. كل ما حاجة تقلقكم نجي ندير ال live. هاي بقاو على خير وشكرا.